صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اول شيء شكرا على مسجاتكم الحلوة والادعية الحلوة كلها وصلت، عن جد بحبكم كثير. وهي غيث. امين يا رب. امه لبابا توفت من تقريبا شي 3 ايام، الله يرحمها. لفت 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 لفت. ما بعرف شو بدي اقول، كثير صعبة بس خبرني عن المغرب. هيك الحياة. من كم يوم خبرتكم انه عندنا سفره ثانية، فمع انه كثير تعبانين بس رايحين عندنا سفرة على ألمانيا، على برلين، فراح يكونوا كمان نورا وخالد هونيك. هي سفرة شغل، رايحين مع هواوي أنا وغيث تقريبا شي 4 أيام، صح؟ 3 أيام، لا 4 فينا نقول، لأنه 17 شهر نحن بنكون راجعين. 13 14 15 16 4 أيام، 17 شهر بنكون راجعين. و يا جعبالي هيك بس اقعد ارتاح، حسيت عم نسافر كثير هالفترة، الحمد لله بس تعبت.